أشكال حرف الزاي. زاي، زاي. حرف الزاي منفصلة تكتب في أول الكلمة. حرف الزاي يكتب في وسط الكلمة متصلة من طرف واحد. حرف الزاي في أول الكلمة منفصلة زي. حرف الزاي وسط الكلمة متصلة من طرف واحد بزر. حرف الزاي في أول الكلمة منفصلة زي. حرف الزاي بوسط الكلمة متصلة من طرف واحد بزر.